أحب البيت، أحب فكرة البيت نفسها، 4 جدران وباب مغلق. مهما كان الخارج ممتعا وشيقا، لا شيء يساوي الشعور بالطمأنينة داخل حدودك. اهلا اهلا يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. وحشتوني كتير من اخر فيديو. جايلكم بفيديو جديد كله نشاط وحيوية ويا رب يعجبكم. ما تنسوش تدعوا لاخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويرحم شهدائهم. وحشتوني جدا. يلا بينا نبدأ الفيديو. بدأ معاكم الفيديو النهاردة من اول تحضير اللانش بوكس. عايزة اقول لكم الفيديو النهاردة حلو قوي وفي حاجات كتير قوي، ويلا بينا نشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده. اول حاجه عملت زي ما قلت لكم اللانش بوكس. النهارده انا استخدمت عيش سن بس فينو، يعني فينو بدقيق اسمر وحاجات نفس مكونات العيش السن بس مش ناشف. طبعا لازم ما بين كل فترة والتانية تغيروا للولاد في نوع العيش اللي بتعملوا فيه الساندوتشات عشان ما يزهقوش، وكمان في حشو الساندوتشات. اطفال يعني لازم ياكلوا كل حاجة ولازم يجربوا كل الحاجات حتى لو مش بيحبوها. حاولي تدخلي لهم الحاجات اللي بيحبوها من غير ما يحسوا، او تزودي عليها مكونات هم بيحبوها علشان يتقبلوا الحاجة اللي انت عاملاها ويبدأوا ياكلوها. انا عملت ساندوتشات النوتيلا وعملت كل حاجة وحطيت لهم كده اللي هو حاجات بالعجوة كده، وحطيت جوافة. طبعا يا ريت نشيل القلب ما تنسوش عشان ما يدخلش بين اسنان الولاد ويوجعهم. وخلاص بقى كده هنبدأ نخلص الفطار بتاع الولاد علشان يتوكلوا على الله واحنا نشوف ايه اللي ورانا. طيب، عايزة اقول لكم بقى ان انا قلتها لكم قبل كده كتير وهفضل اقولها لكم. حاولوا تسألوا الولاد عايزين تاكلوا ايه، ده هيوفر عليكي كتير جدا ويسهل عليكي كتير قوي. يعني لما هم ياكلوا او يطلبوا حاجة هم بيحبوها اكيد هياكلوها ومش هيرجعوا بالساندوتشات تاني. خلصت اللانش بوكس والولاد اخدوا شنطهم وتوكلوا على الله وراحوا مدرستهم، ودخلت على الغرفة بتاعتي. انا كنت منظفاها معاكم الفيديو اللي فات، بس زي ما قلت لكم ان انا كنت شلت الكفر بتاع المرتبة علشان اغسله، وهنا كنت خلاص غسلته ونشف وهركبه لان انا ببقى حاسة في حالة طوارئ كده والكفر ده مش موجود. بحب المرتبة تفضل لونها ابيض ونضيف. طبعا ما لو وقع عليها اي حاجة طبعا بتسيب اثر وبتبقى صعبة في التنظيف. وطلعت كده الدفاية دي قلت اتغطى بيها الفترة دي. نظفت الغرفة بتاعتي وبعد كده نزلت رحت مول العرب. انا هنا دخلت المول، قلت اخدكوا جولة كده في المول. انا كنت رايحة اودي المحضر بتاع الطعام بتاعي توكيل زهران، علشان كان في حاجة بس كده عايزة تتظبط، يعني قطعة غيار اتكسرت فكنت رايحة اجيب غيرها. هنا كده كنت طالعة المول زي ما قلت لكم علشان اجيب قطعة الغيار بتاعة المحضر الطعام اللي اتكسرت. وبعد كده نزلت بقى دخلت الماركت عشان اشتري شوية حاجات. قلت بما ان انا في المول فبالمرة لو في حاجة انا محتاجاها هدخل اجيبها. جبت الحاجات اللي كانت ناقصاني، خدتكم جولة كده معايا وروحت على طول لان كان عندي حاجات كتير قوي عايزة اعملها. طيب، انا ما اشتريتش حاجات كتير، انا اشتريت الحاجات اللي انا محتاجاها بس، والحاجات كمان الضرورية. في حاجات كتير ابتدينا نستغنى عنها ومنتجات كتير بطلنا نجيبها، سواء سعرها رفع او ان هي كانت داخل المقاطعة. فانا يعني ابتديت اجيب الحاجة اللي هي احتياجي فقط. مفيش بقى لو لقينا عرض نجيب الحاجة دي اصل الحاجة دي هتغلى، اصل مفيش الكلام ده. احنا بنجيب اللي احنا محتاجينه ولما يخلص نبقى نجيب تاني. انا اشتريت الحاجات زي ما قلت لكم اللي انا محتاجاها واللي انا عايزاها وخلاص على كده. انا هنا بس كنت بوريكم بقى كل الحاجات اللي كانت معروضة في المول. بصوا، في حاجات كان عليها سيل طبعا وعليها عروض، وفي حاجات اسعارها اوفر جدا جدا جدا. بصوا بقى، لما تنزلي تروحي سوبر ماركت تكوني كاتبة ورقة وكاتبة الحاجات اللي ناقصة عندك، بحيث ما تديش نفسك فرصة ان انتي تشتري حاجات ملهاش استخدام في الفترة الحالية. طيب، بعد ما كتبتي بتجيبي بقى يعني تاخدي بالك من الصلاحية. بتشوفي لازم الحاجة تكون الصلاحية بتاعتها حديثة علشان ما تفسدش بسرعة. طيب،
ايه كمان؟ لازم وانتي قبل ما تروحي السوبر ماركت تكوني منضفة التلاجة ومنضفة ضرفة الخزين، منها ان انت هتعرفي ايه النواقص اللي عندك، ومنها لما ترجعي من السوبر ماركت تكون الحاجات متنظمة ونظيفة، وتبدأي ترصي حاجتك اللي انت اشتريتيها على نظافة. دي حاجات بسيطة، خطوات بسيطة تعمليها قبل ما تروحي السوبر ماركت، بس هتريحك كتير وهتفرق معاكي في الوقت وفي المجهود، ولو اعتمدتي الخطوات دي بجد هترتاحي جدا. طيب لما رحنا السوبر ماركت واشترينا الحاجات، يا ريت نخزنها بطريقه صح علشان ما تفسدش وتتعرض بقى ان هي تسوس او تبوظ. فعلشان نتفادى الموضوع ده نشيل الحاجه بتاعتنا بالطريقه الصحيحه. هنا خلصت السوبر ماركت وقلت هروح الجيم قبل ما اروح. انا مش بروح الجيم كتير الفتره دي، انا لما بس جوزي بيكون رايح وفي فرصه ان انا اروح معاه بروح معاه. انا ما كملتش نص ساعة اصلا في الجيم، لان زي ما قلت لكم كان في حاجات ورايا كتير قوي عايزة اعملها، بس انا قلت ايه يعني اغير شوية، انا بقالي كتير قاعدة وما روحتش خالص، فهروح بس كده اتمشى على التريدميل، وهحاول انتظم وابدا ارجع الجيم تاني. الفترة دي فترة امتحانات، فترة مذاكرة، فمضغوطة شوية، مفيش امكانية ان انا يعني يبقى عندي اوبشن تاني غير البيت والولاد. فان شاء الله الدراسة بتاعة الترم الاول تخلص ونخلص امتحانات، وربنا ييسر الامر واقدر انزل وارجع تاني بانتظام كل يوم. وان شاء الله هشارك معاكم لو نزلت الجيم الفترة اللي جاية يعني. انا ما عملتش اي حاجه زي ما قلت لكم غير اتمشيت بس شويه على التريدميل عشان بس احس ان انا يعني ايه لسه بكامل لياقتي يعني. خلصت وبسرعه بسرعه بسرعه، بصوا كنت يعني بسابق الزمن، عايزه اخلص حاجات كتير ورايا. خلصت وهنا كنت خلاص مروحه علشان نشوف ايه اللي ورانا. المفروض بقى ان انا كنت عايزه اعمل غدا. كنت انا قبل ما انزل نقع رز في لبن علشان هعمل رز معمر. حطيت له بس الملح وحطيته كده على جنب، وهبدأ بقى افرم البصل علشان هعمل كفتة مشوية. طيب ازاي كنتي في الجيم وجاية تعملي الجريمة دي؟ بصوا يا جماعة، انا مش بحرم نفسي من الاكل، بس بعمل الاكل بطريقة هيلسي شوية، يعني بقلل زيوت، بقلل الدهون، بقلل ملح، بحاول اعمل حاجة الاكل اللي انا بحبه هاكله بس بطريقة صحية واكل كميات قليلة. هنا كده انا كنت بفرم البصل زي ما قلتلكوا علشان هعمل الكفتة المشوية. طبعا عملتها معاكم كتير جدا قبل كده. هنا بقى بحط توابل المشويات بتاع باب الشام، حلوة قوي يا بنات بجد، ريحتها رهيبة، وخاصة في المشويات سواء بقى فراخ او لحمة. تقدري بقى تحطي قرفة، جنزبيل، فلفل اسود، تحطي حبة كزبرة. بصي التوابل دي على حسب رغبتك وعلى حسب انتي بتحبي ايه تقدري تضيفيه، وانتي مش بتحبي ايه تقدري تستغني عنه. ممكن كمان تحطي معلقتين 3 من البقسماط او النشا زي ما انتي عايزة، علشان تكون مادة كده تربط بس البصل مع اللحمة والكفتة بتاعتك ما تكشش. وهنا كده كنت صبعت الكفتة، عملت حبة كده كفتة عادي وحبة ميت بول او حبة كور زي ما انتوا بتسموها. وهبدأ انا بسوي الكفتة تحت الشواية، مش بشغل الفرن نفسه، كل شوية بقلبها. وهنا بقى جيت عند الرز وابتديت احط على الوش كده قشطة بلدي. طبعا لو انت عندك قشطة بتاعت وش اللبن تقدري تستخدميها عادي، مفيش مشكلة خالص وهتبقى زي الفل. تقدري تحطي زبدة، في ناس بتحط زبادي كمان في الرز المعمر، كل واحدة وطريقتها وكل واحدة وذوقها. هاخد الكلام الحلو ده واحطه كمان في الفرن. وجيت هنا بقى كنت عايزة اعمل صينية جلاش بالجبن والفلفل الالوان. طيب انا ما بستخدمش نوع جبنة معين، انا الجبنة اللي بحبها بحطها. انا بحط جبنة رومي، جبنة فيتا، جبنة موتزاريلا. طبعا انت تقدري لو في نوع جبنة انت بتحبيه تضيفيه، ولو حاجة انت مش بتحبيها برضو تقدري تستغني عنها. بدهن الصينية حاجة بسيطة خالص بالزبدة، ومش بدهن طبقات الجلاش زبدة علشان ما يبقاش دسم، وزي ما قلت لكم انا بحاول اعمل الاكل بطريقة صحية.
احط كده طبقة من الجلاش وببدأ احط عليها الجبن، وبحط بقى اي حاجة. الجلاش ده مش بيقول لا، تقدري تحطي بسطرمة، تقدري تحطي لحمة، تقدري تحطي فراخ، بصي اللي انتي عايزاه. وبحط كمان فلفل الوان، وفلفل الالوان ده انا كنت مفرزاه معاكم، تقدروا ترجعوا لفيديو التفريزات، طريقة حلوة جدا، وبيفضل محتفظ بلونه ومحتفظ بقرمشته، ومهما قعد يعني لو قعد سنة في الفريزر مش هيجراله اي حاجة. وببدأ أكرر الطبقات تاني، أحط جلاش وعليها جبن مشكلة بقى كل الأنواع اللي أنا قلتلكوا عليها، وفلفل ألوان، وأرجع أحط طبقة جلاش تاني، وهكذا لحد ما أخلص الكمية كلها. وزي ما انتم شايفين الاكل بجد ما اخدش مني وقت خالص. حاجات كانوا الولاد طالبينها مني، فانا قلت هعملها كلها مع بعضها كده، وياكلوا بقى ويتبسطوا علشان يبقوا داخلين على الامتحانات كده فايقين ورايقين. ربنا يا رب ينجح كل الولاد وما يضيعش تعبهم ابدا، ويفرح اهاليهم بيهم، ويا رب تشوفوا اولادكم احسن مما تتمنوا. زي ما قلت لكم الجلاش من الحاجات السهله السريعه قوي اللي ولا بتاخد وقت ولا مجهود، وطبعا الحشوات دي زي ما انت عايزه. ممكن تحطي كمان تونه، انا بحب الجلاش اللي بالتونه جدا، وعلى الوش كده حبه بركه، يا فظيع بجد، حاجه جامده جدا، وطعمها حلو قوي، وفي نفس الوقت مشبعه جدا. يعني تقدري تعملي صينيه جلاش جنبيها حبه بطاطس محمره وشكرا على كده، او مكرونه بصلصه، وبتبقى وجبة غدا حلوة قوي او وجبة عشاء في اللطافة، ومش هتاخد منك وقت خالص. انا هنا بحط البسطرمة برضو، انا بحب الجلاش اللي بالجبن والفلفل والبسطرمة، ده اكتر نوع جلاش انا بحبه بجد. بحس ان الميكس ده مع بعضه حلو قوي قوي قوي، وبيخلي طعم الجلاش في حتة تاني خالص. قولولي بقى انتوا بتحبوا الجلاش بأنهي حشوة، ولو انتوا من عشاق الجلاش بقى قولولي بتعملوا ايه كمان. في ناس بتحشيه سجق، في ناس بتحشيه سوسيس، زي ما انتوا عايزين. زي ما قلتلكوا في اكلات كده يعني بتبقى الاختيارات قدامكم كتير قوي، ومش بتقف على نوع معين، فبجد بتبقى الاكلات دي محببة لقلبي قوي. هنا خلاص كنت خلصت كل الكمية بتاعة الجلاش والحشوة بتاعتها، وهبدأ اقطعها عشان نحط التشريبة بقى اللي بنشرب بيها الجلاش. حبة لبن وبيضة وملح وفلفل اسود، ودمتم على كده، وبجد بتبقى تحفة جدا. اللبن والبيض بيسووا طبعا الجلاش، وبيخلوه كده واخد طبقة كريسبي من بره، وطري جدا وجوسي من جوه. وطبعا تاخدي بالك بقى وانتي بتحطي الملح والفلفل الاسود، علشان البسطرمة والجبن بيكونوا مالحين شوية، ف يعني علشان الاكل ما يبقاش الملح زيادة فيه، تاخدي بالك من كمية الملح اللي انتي بتحطيها في الاكل. هبدأ بقى أصب التشريبة دي على الجلاش، وأدخل الكلام الحلو ده الفرن، وهنشوف بقى الأكل بتاعنا لما يستوي. بصوا الرز كان طالع لونه ذهبي ومفلفل وزي الفل، حلو جدا جدا جدا، وكانت ريحته خطيرة. وهنا دي الكفتة المشوية بتاعتنا الخطيرة، بجد حلوة قوي، جربوها إن شاء الله هتعجبكم. وهنا بقى الجلاش الجامد اللي مفيش منه اتنين، حلو جدا، أكلة بسيطة وبجد ما خدتش مني وقت. وهنا كده حبة شيبسي، طبعا تقدروا تستخدموا الشيبسي اللي انتوا بتحبوه، او تعملوا بطاطس محمرة. هبدأ بقى احط الصوصات اللي عندي، كان عندي مستردة، وعندي مايونيز، وعندي صوص البيك تيستي. وهنا بقى حطيت بيبسي في الكوبايات اللي هي مكتوب عليها كوكاكولا دي، انا بحبها قوي. الكوبايات دي اكليريك على فكرة، بس هي شكلها ازاز يعني. البيبسي ده عايزه اقول لكم احنا كان عندنا مناسبه، فكان في كميه بيبسيات كتير قوي موجود عندي، انما احنا عاملين مقاطعه، فالحاجات دي يعني انا مش بشتريها. زي ما قلت لكم اي حاجه تكون موجوده في المقاطعه فهي موجوده عندي في البيت، فانا خلاص اشتريتها ودفعت ثمنها، فاكيد هستخدمها. وده كان الاكل بتاعنا، بسم الله ما شاء الله، الاكل كان حلو جدا. بألف هنا وشفا على اللي كل، وألف هنا وشفا على اللي هيجرب. وهنا كده كنت عاملة طبق طحينة وبطاطس محمرة، ويا سيدي يا سيدي على الكلام الحلو ده. بصوا شكل الاكل حلو جدا ولا ريحته، والطعم بقى كان فوق الخيال، وخاصة الرز كان فظيع بجد. قولولي بقى انتوا عملتوا ايه غدا النهاردة. ولحد هنا
الفيديو بتاعنا خلص، ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. اشوفكم في فيديوهات جايه كتير. باي باي، مع السلامه.